هيا 5 سنين مشات، جاية 5 سنين اخرى، عاوتاني نفس الكمامر ترشح من اللي باع بكره. كيفاش كتصورت على واحد ما عرف يقرا؟ علاش كنقولوا هاد المدينة شبعوا فيها شفرة؟ عندهم رباح، لا ما صوتيش، لا ما تسوقتيش، غير عجنوها بيناتهم وانت يا اللي ما بدلتيش، بسبابهم باقي وسط الحفرة ما تقلعتيش. من دابا راسك ما تعاود. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا، طار عليك الدم. اخويا، حسرونا هاد ساقيط الوالدين هادو، خرجوا علينا اصاحبي. مالك؟ اش عندك؟ الميكا صاحبي، الميكا اللي كنتبوقوا فيها، اللي كنضربوا بها الجفاخه، قطعوها علينا، المتنفس الوحيد ديالنا. الله الله، ريح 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 ريح، plan جديد. حيدوا الميكا. حيدوها صاحبي، حنا فاش دابا تبوقوا؟ فاش؟ شوف، ما يطلعش لك الدم. طلعش لك الدم. دابا الشهر فيه 30 يوم. عرفناها. كيقسموا لنا 10 ايام، 10 ايام، 10 ايام. 10 ايام تبوقوا من l'usine. و10 ايام تبوقوا من الفابريكات. و10 ايام تبوقوا من الزباله. وإلا كان الشهر فيه 31، عندك نهار فابور كتشم فيه الريحة الزكيه. كاينه. فهمتيني؟ فهمتك. والتبويقه راه ديما حنا عندنا هنايا. على ما في راسكش. اش كاين؟ راه غيجيبوا لنا تبويقه جديدة. ويلي. غتكون اوروبيه. تبويقه ديال الطاليان، شي حاجة niveau غيجيبوها لينا هنا الاسفي قال لك. وسمعت انايا غيجيبوا شي تبويقه واعره. قال لك اسيدي من فرنسا هادي. عاوتاني؟ من فرنسا. وباش تعرف حنا الحمد لله كيفكروا فينا مزيان، قال لك بلا ما نجيبوا لهم واحد، قالوا غيجيبوا واحد المشروع هنا كيخدم 300 الف واحد، ولكن هما ما بغاوش داك المشروع يجي هنا. عرفتي علاش؟ علاش؟ كيفكروا فينا، ما باغيين نحنا نبقاو غير مبوقين، بغونا غير نطبوقوا. العز. واش غدير؟ آه. وريح. ريح ريح ريح. شم شم شم. تبوق تبوق تبوق. نقول لك البلاد والغيرة ونغني لك البيوت. يا طلعت. كنا فيها واش درنا فيها؟ شي انسان غير الفوضى وغير ال critique الخاوي، حيت في النت كيبان لك موضة. راه كنا كاعين، yeah، راه كنا كاعين، باغيين نتبدلوا، باغيين وباغينا نبقاو داخلين باش يديروا واشنو باغيين ويعاودوا يسرقونا الداغين.